ميم بات كرين كاف حضور نبي كريم صلي الله عليه وسلم كي عظيم الشان صفت رحمت للعالمين كاف بارمين يا صفت صرفك لفظانين بالكي صلي الله عليه وسلم كي زندكي كايكي روشنجر جسن تاريخ كاف أوراق كويديتين أبي صلي الله عليه وسلم نون ابني زندكي كارا لمحي أنزنتكي خدمت ميني وقف كردية أنون نون غريبون أور مسكينون كخيال ركها يتمون كو أبني شفقت مين ليور معاشر كيرا سطح كف لكون كف ساته مساواة كسلوكية أبو صلي الله علي وسلم نون مع في كرن برداشت كرني أرجالة كاف خلاف علم سين جدوجة كرن كي مثال قائم كي قرآني باك مين التعالي فرمت ينو وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الأنبياء 107 يا آية أبي صلي الله عليه وسلم كي رحمة كاف وسعتك واضح كرتي آب صلي الله عليه وسلم كي ذات أنزنت كاف لي كامل نيمونين آب صلي الله عليه وسلم كي تعليمات اور كردار به من أنزنت كي خدمت كي رابر كامزن كي ترغيب ديتين ميم سب ملكر آب صلي الله عليه وسلم كي تعليمات برن عمل كرن كاف رحمت للعالمين كعملي مضار كرين